أدوار البرد منتشرة جدا الأيام دي. النهاردة هقول لكم على أكتر من وصفة من الوصفات المجربة كانوا بيستخدموها الجدات زمان، بتكون فعالة جدا للقضاء على السعال أو دور البرد في يوم واحد فقط. مساء الفل وأهلا بيكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. أدوار البرد منتشرة جدا الفترة دي. النهاردة هقول لكم على أكتر من وصفة من الوصفات المجربة بنسبة 100%، علشان نبعد عن أدوية الكيميكالز اللي بيكون فيها بيكون لها أعراض جانبية كتير. لكن الوصفات دي من أول استخدام بتلاقوا تحسن وبتلاقوا نتيجة حلوة جدا. تعالوا نشوف أول وصفة، وده لو حد بيعاني من كحة وبيكون الكحة دي فيها بلغم. الوصفة دي من الوصفات اللي كانت في نفس اليوم بتلاقوا نتيجة حلوة جدا. الوصفة غير مكلفة بالمرة. هنحتاج ايه في الوصفة؟ أول مكون وهو البصل. بنحتاج حبة من البصل. البصل بيكون له تأثير مضاد للنشاط البكتيري والميكروبات، فبيكون له تأثير إيجابي جدا لعلاج السعال والتهاب الحلق وأي مشاكل بتكون في الجهاز التنفسي. البصل بيكون له فوائد كتير جدا، أنا هختصر على قد ما أقدر علشان طول مدة الفيديو. هنعمل إيه؟ هناخد حبة من البصل بنقشرها، بنبشر البصلة دي في المبشرة تكون عيونها ضيقة. هنحتاج مصفى بنحط فيه البصل المبشور ده، وبنعصر جامد جدا، يعني اضغطي بمعلقة علشان ناخد كل العصير اللي موجود بعد ما بشرنا البصل ده. هيطلع عندنا في حدود كمية زي اللي قدامنا كده، بتكون ربع كوب أو أقل حسب حجم البصل. وهنحتاج كمان مكون تاني معاه وهو عسل النحل الطبيعي. كل معلقة من عصير البصل بنضيف معاها معلقة من عسل النحل الطبيعي. ممكن كمان نخففه بالقليل جدا من الماء الدافئ. هنعمل ده في أي برطمان زجاجي عندنا أو في أي كوب. يعني نخلطهم مع بعضهم كويس جدا. وبنعمل ايه؟ ممنوع ان احنا نتناوله على الريق نهائي. بعد الفطار بناخد معلقة واحدة فقط. لو الدور بيكون يعني قوي جدا ممكن ناخد 2، لكن معلقة هتكون كافية. كمان المعلقة دي هتعالج لو في التهاب في الحلق وهتلطف بصورة كويسة. كمان بتخفف اي آلام بتكون موجودة في الجسم. هناخد معلقة بعد الفطار، ممكن كمان ناخد معلقة مساء قبل النوم. يعني بالكتير قوي على مدار اليوم هيكون من 2 ل3 معالق فقط، مش اكتر من كده. والله هتلاقوا تحسن غير عادي ومن اول استخدام. طبعا بعد الشر على الكل، اي حد بيعاني من كحة سعال جربوا الوصفة دي وفعلا هتدعولي لان نتائجها مضمونة 100%. وصفة تانية، ودي لو أي حد بيعاني من الرشح، بيكون في رشح كتير في زكام الإنفلونزا، وبتنفع كمان للسعال. كلنا عارفين اليانسون اللي قدامنا ده، حبوب اليانسون. لو لها أي اسم تاني في أي دولة غير مصر اكتبوا لنا في التعليقات، من شكلها ومن اسم كده. عايزة اقول لكم ان اليانسون ده نتائجه يا بنات بتكون حاجة كده يعني خرافية، نتائجه غير متوقعة تماما. هتجربوا وهتحسوا بفرق غير عادي. وصديقة يعني طبيبة ليه بتقولي ان اليانسون ده، مستخلص اليانسون بيكون فيه حقن بتكون خاصة لعلاج الانفلونزا ونزلات البرد الشديدة، بتكون داخل فيها اليانسون مكون اساسي. ايه الطريقة بقى اللي كانوا بيعملوها الجدات زمان؟ كانوا بياخدوا 1 معلقة من اليانسون. طبعا هنجيبه من عند العطار، ننقيه كويس، بنشطفه علشان لو فيه اي اتربة او حاجة. المعلقة دي زي ما هي كده بناخدها بنحطها في بقنا. بنعمل ايه؟ بنمضغها كأنك بتمضغي، يعني بتاكلي حاجة بتمضغيها. بنخليها في الفم لمدة دقيقة تحت ضرسنا كده واحنا بنمضغها. بعد الدقيقة كوب من الماء وبنشرب بيه اليانسون. وصفة سهلة وبسيطة جدا جدا. بعد نصف ساعة من تناول الوصفة دي هتحسوا بفرق غير عادي. نصف ساعة بالظبط
الرشح بيقل بنسبة بتتعدى 75%. نتيجة فعلا بتكون حاجة زي السحر كده. دي تاني وصفة. هقول برضو على وصفة تانية، ولكن الناس اللي بيكون عندها التهاب جامد في الحلق، بيكون في زي صديد، الوصفة دي جربوا من أول مرة وشوفوا الفرق ايه. كل الوصفات اللي أنا بقولها من أول مرة نتيجتها فعلا بتكون سريعة جدا. هنعمل ايه؟ هناخد كوب من الماء، بنضيف عليه 3 معالق من الشاي الأحمر. 3 معالق، يعني عايزة الشاي ده يكون تقيل، وكمان هنرفعه على النار، يعني هنغليه كويس جدا، يغلي كويس قوي. بعد ما بيغلي لمدة من 3 دقايق ل4 دقايق بنسيبه يبرد، بنصفيه. بنضيف عليه ايه بقى؟ هو بيكون يعني الكوب بدأ يقل شوية. بنضيف عليه ايه؟ بنضيف عليه ربع معلقة من ملح الطعام، ربع معلقة من الملح. بنضيف كمان عصير ليمونة. قلبوا المكونات دي مع بعضها كويس جدا، وبنعمل بيها غرغرة. دي مش بتتبلع نهائي، دي بيتعمل بيها غرغرة. وشوفوا في نفس الوقت ايه بقى الحاجات اللي هتنزل من الحلق، ووقتي بتحسوا بفرق كبير جدا جدا. اخر وصفة هقولها، ودي نتائجها حلوة جدا برضو لأي آلام، لارتفاع درجة الحرارة، للسعال، الرشح، للكحة، نتيجة بتكون هايلة. هنعمل ايه؟ كلنا عارفين نجمة اليانسون، اسمه نجمة الأرض أو اليانسون النجمي، ده بيكون شكله ده برضو موجود ومتوفر عند كل العطارين أو كل العشابين. هناخد منه قد ايه؟ هناخد منه 5 حبات فقط، مش اكتر من كده. هناخد كمان التوم، 4 فصوص من التوم الاحمر. التوم مش هنعمله حاجة، بنغسله وهو بقشره كده، وبس مجرد ان احنا ممكن وهي بقشرها بالسكينة كده بنضغط عليها وبنحطها مع نجمة اليانسون. بضيف كمان شرائح الزنجبيل، زنجبيل بيكون فريش، هنضيف 3 شرائح ل4. بنضيف على الحاجات دي ايه؟ 2 كوب من الماء المغلي. ممكن نغليه لمدة 5 دقايق كده ل3 دقايق، ولكن لازم نغطيه وبنسيبه لغاية يعني يتنقع كده لمدة ربع ساعة لتلت ساعة. بنصفيه وبناخد منه صباحا ومساء. الوصفات دي كلها، اي وصفة من الوصفات دي يا بنات، مش بناخد اي حاجة منها على معدة فاضية. بعد الفطار بنبدأ نتناوله، ونتائج هايلة جدا. رجاء جربوه، ولو حد جرب وصفة مجربة ومضمونة ياريت يكتب لنا في التعليقات. حبايب قلبي، دي كانت وصفتي النهاردة. لو عجبنا الفيديو لايك للفيديو، شير علشان نفيد غيرنا. أشوفكم إن شاء الله في فيديوهات كتير ووصفات أكتر. شكرا ليكم، في رعاية الله.